بين لبنان والحرس الإسرائيلي العام الماضي عدوان إسرائيلي على الضاحية الجنوبية لبيروت بغارة من الطائرات الحربية يستخدم فيها الصواريخ الثقيلة، وكان قد سبق هذه الغارة 3 غارات تحذيرية تنبيهية أطلقت من خلالها الصواريخ والقنابل الصغيرة باتجاه نفس المبنى الذي تم تهديده. الآن الأكيد أن النيران اشتعلت من مكان العدوان، من مكان الاستهداف، حيث سقط الدخان الناتجة عن هذه أو هذا الحريق ترتفع الآن بشكل واضح من مكان سقوط هذا المبنى، وبالتالي الأمر لا يقتصر فقط على السيادة اللبنانية أو حتى على الاعتداءات الإسرائيلية، بل يتعلق أيضا بسيادة المباني التي تم استهدافها في الضاحية الجنوبية لبيروت، وبالتالي أيضا ازدياد المباني التي تحتاج إلى إعادة أعمار، وربما أيضا المباني التي تحتاج إلى إعادة تأهيل، وذلك في محيط مكان الاستهداف الذي حدث. إذن